حلوة وشو كذابة. ضروري كنت تتجوز عليها وتخلف كمان؟ أكيد كذاب. من بعد ما خلصوا كذباتها على التلفزيون، البنت كذابة وحتضل كل عمرها كذابة. انتقلت على السينما. معقول في أوقع من هيك ولو؟ حققت نجاح كبير. فريدة أنا لازم أشوفك. بس مش اليوم لأنه ظهري أتغدى أنا وتيتي. وبكذبة ما وفرت حدا. حدا بيظهر مع حدا اسمه تيتي؟ كيفك؟ إذا ما بعمل لك ميني كوبر ما بيكون اسمي رمزي أنا. والله ما بيصير هيك. أنا رايحة زلة أقبره دكله رقبته. شو عم تنهبل هيدي؟ مواقف بتفقع من الضحك بفيلم حلو كتير وكذابة. انت ولا ممكن تكذبي. الخميس 9:30 المساء على ال MTV. انت شي كبديعة؟ لا ولا.